جمعة اليوم بدي اطلع على التلفزيون وبدي اروح اتفرج، يلا. والله اشي بجنن. والان اتمشى في شوارع غزة الجميلة. وهي جمعة اجا، سلامات يا جمعة. متحمس تطلع على التلفزيون؟ متحمس. يلا. والان انا وصديقي جمعة رايحين نركب عشان نطلع على التلفزيون بعديها. وهي السوق، انا وصلنا مكان الركوب. هاي جمعة قاعد بستنى سيارة وانا برضو قاعد بستنى. ركبنا السيارة وهي قربنا نوصل يا جماعة، وهينا نزلنا من السيارة، هينا طالعين بالدراج. هاي جمعة وصل متحمس. يا اخو انت جاي على مقابل ولا جاي تاكل؟ ما انت اللي جبت لي اياها. ما شاء الله نظافة من الإيمان. راح رماها. دخلت على السكن، فتحت الباب، طلع جمعة كيف خجلان. جمعة رن على اخوه حسام عشان ينقله ايش يجاوب في الحلقة. جمعة متحمس كثير هاي في الحلقة. سلامات اخوي جمعة. هدول الشباب يا جماعة بيصوروا، يعني مصورين. هذا الشاب فيلسوف لدرجة مش طبيعية، عم حاله بفهم. هاي من جوا يا جماعة الخير وطردوني، مش عارف بيحكوا لي ممنوع حدا يكون جوا غير بس جمعة واللي رح تسأله والمصور. هاي جمعة قام وخلص. مع صراحة خبصت يا اخوي جوا. قعدت اهبش ولا فاهم حاجة. يا رب يا جماعة ما تكونش فضحتنا. فضحتكم فضحتكم. اكلنا هوا. توت توت وقفوا، خلص المقطع، تنسوش تعملوا like اشتراك. Hello, my brother. How are you? Hi. اجنبي انت؟ Oh, I'm from Bangladesh. Yes، انت you from Bangladesh. Yeah, I'm from Bangladesh. وين داركم يا عمو؟ And here in يلا على البيت، على.